Salut les بنات, j'espère que راكو سافا. بون هادي ما نوفيل شان, لا شان اللي ولا تعوري لي كيفاش نشري راهي تبلعات باسكو تبيراتات. بون ليسونسيال, اليوم غادي نوريكم كيفاش تشروهم عند شي ان. تبغوا تدخلوا في الموتور دو ريشيرش جوجل, ديروا تاع www.shein.com ولا هيا دي لاب ابليكاسيون شي. بون لا بروميير فوا كي تحلوها تصيبوا هاد لاباج دايره كيما هكاك. هاهي هادي فيها كل شي, فام شيك, فلاش سال, داي دريس, هنايا كاين دريس, كوز اند جاكيت, بوتوم, بلاس سايز, للسمانات كي حالتي, بلوز, بلازر, سويت تيشيرت اند نيم اللي هو لي جين, كاع لي جين, لي شورت, لي بنطالون, لي فيستون جين, لي روبون جين, كاين كل شي. بون حنا غادي نوريكم كيفاش تكونوا دي مالين في لا ريشيرش. هنا وومن, هنا ديجا رانا في الكاتيجوري وومن. هاهي دي وومن, نجي لهنايا عند ريشيرش. باغ اكزومبل المشتى راهي لاقيه خاصني دي مونتو. بون نروح عند كوت, نكليكي كوت. هاهي نديرلك وومن بات, لا تيديري ديريكت كوت. انا راه عندي هنا اونغليز, تقدروا تبدلوا لا لونغ. بون هنايا غادي يطلع لك بلان دي مونتو. باغ اكزومبل انا راه عندك 3526 مونتو. لي ايماجيني نتيا 3500 غاديش تصبي الموديل تاعك, سي ايماجينابل. بون هاهي هادي ليسونسيال. انا راني باغي نوريكم بلي هنا تجو هنايا عند تريي باغ باش تكونوا دي مالا, نديرو بري با ا الفي, باسكو هو توجور في الاول يعطيك الحاجه اللي راه باغي يتهنى منها تو سامبلومون. هنايا هيا دي طلع لك نتاع النساء ونتاع الولاد ونتاع البنات الصغار, ميم غادي يطلع لكم قش رجال, يطلعوا لكم لي موطو تاع الرجال. تجي لهنا انت لا خصك تاع الرجال بيان سور تروحي هنايا عند كاتيجوري, ديري من, خصك تاع النساء ديري وومن, خصك تاع الولاد الصغار ديري كيدز. حنا نروحو عند وومن, فاليدي. هاودي طلعوا لنا غير صوالح النساء دركا. ها في البداية يطلعوا لك شويه صوالح رخاص باسكو سي نورمال, سلعة ماشي شابة بصح تصيبو كي تكونوا دي مالان, تصيبو حاجة شابة فهادوك لي بخي رخاص. هاهذا كيما هذا فريمون ماشي كاع تاع لو بري تاعه 8 يورو. هذا فريمون هبال. وي وميم تقدروا تهودوا لهنايا باسكو دي فوا في الريشيرش ما يطلعوا لكمش دي موديل. هيا دي هنا لي زافي نتاع اللي شراو. هيا قلت لها اوف ماي فيفوريت وما على باليش صح. هيا دي لبساته باش تشوفوا زعما الكاليتي نتاع السلعه اللي راكم تشروها. شباب بزاف. هيا قلت لهم كيما لا فوتو اسبيك, هذا طلعوا لك بريسك يشبهوا له, زعما لا عجبك هذاك الموديل غادي يبقاو يطلعوا لك غير اللي يشبهوا له, كيما هاودي لا فيست هادو فريمون لي بري هبال, خير ملي نشروهم برا ب700 وما على باليش. وي بون نعاود نولو. هاهي دي لي فيست كورت, لي سويت, لي فيست ان جين, دوك شويه ويبدو يطلعوا لي مونطو. هاهي لا فيست هادي شابه تانية 9 يورو. لي كاب هما فريمون يهبلوا. هادي تاني شابه, هادي لي تينز ميم هما تقدروا تخيروا لي كولور اللي بغيتو, الموديل اللي بغيتو لهنايا, وميم لي طاي شغل تقدروا تبدلوا حتى لا طاي, تبدلوا لا كولور ما عجباتكش تبدلي لا كولور, هي ماشيه. هادي تاني شابه.
سي بون بور لي مونطو سي بون. باغ اكزومبل حنا هذا عندك شعل شباب ماشي قاع تاع لو بري تاعه، عندها شباب بزاف. الشي الا كاينه لا بشويه ثقيله بها نبغي دير في المونتور انا. هذا مونطو في الشباب. بون نولو سي بون. دركا يبدو يخرج لكم لي مونطو ا 10 اورو، يبقوا يخرجوا لي مونطو شابين ولا فيست. هاي هادي سور فيتمون كاع 7. كيما قلت لكم هادي راهي سور فيتمون كومبلي شابه بزاف. هادي ليسونسيال هامادو. كيما انا هنا يعجبوني لي فيست كورت بزاف. فوالا. بون نروح نشوفو. كاين بزاف كنقعدوا اليوم ما نكملوش. ليسونسيال نروح نشوفو لي روب. نديرو دريس، نديرو ويدينغ دريس، ويدينغ باش يخرجوا لنا تاع شيك. هامادو بون. لي روب اللي نبغوهم غادي نروح نتريي باغ بري با الفي باش نعرف واش رانا باغيين. شغل هذا تريي لو بري يعطيك جونغ يحدك شراكي باغيه. كاين دي فوا تصيبي صوالح ماشي شابه وغاليه، دي فوا تصيبي حاجه شابه ورخيصه. حنا ماذا بينا نستحفظوا على جيبنا. هاي عندك هادي شابه. ديجا تقدري تلبسيها افيك ان كولون نوار في عرس تجي بوم. مام هادي سورتو وحده تكون كبيره شويه، ولا ما ننصحش بها وحده صغيره باسكو جايه شغل محترمه جدا. هادي بون لهنايا تقدي تبدلي لاطاي وتخيري لاطاي لا كي باغيه. كاين دو فوا وحده شي بنات ما يعرفوش تقولك لاطاي تاعي ما عرفتهاش واش. تهودي لهنا كاين عند ديسكريبسيون تابلو دو تاي، تكليكي على تابلو دو تاي تخرج لك المانكان لاطاي تاعها. ها هي دي زعما لا غوب لا بانت لك نتيا قصيره. المانكان دي فوا تكون 1.60 تكون 1m75 ولا حتى 80 وانتي تكوني فيك 1m60 ولا بينازا 1.50. بون بيان سور كي غادي تجيك نتيا طويله بارابور ليها. نجو هنا عند طابلو دو تاي نخيرو لا طاي اللي تجي علينا باسكو هاودا يعطيك كل شيء ان ديتاي. تخيري لا طاي اللي راكي باغيتها. هنا اون سنتيمتر انش، حنا دزاير نتبعو لو سنتيمتر بيان سور. سي بون. هايا هاما good material باسكو الماتيريال اللي يخدموا به شبه بزاف. برافو. بون عاد نولوها هما حاجات التقدم ميم ديروا لا كولور اللي راكو باغيينها. هنا كاتيجوري كلودينغ ولا زعما وحده سمينه وحده لا. هنا لو ستيل لو فلتر تدخلوا فيه كاتيجوري ميم ستيل كولور بلاك وايت بينك ما على باليش سايز. لا طاي اللي راكي باغيها باسكو دي فوا يكونوا كاينين دي روب ولا حاجه اللي راك تحوسي عليها ما تكونش في لا طاي تاعك، تكون ريبتور دو ستوك دونك ما تخرجلكش في لا ريشيرش. بصح انا ما نفضلش هذه باسكو دي فوا قادره تكوني تي تلبسي الام تجيبيها في ال ولا تكوني تجيبيها في الاس. جونغ كل وحده وكيفاش تشوف مع روحها. لو تيب
pattern type dress longest اسكو تبغيها طويلة ولا قصيرة ولا بيدي ماكسي essentiel matériel تبغي لو شيفون تبغي لو جين تبغي الأورغانزا تبغي واش بغيتي هكا باش تنقصي لا ريشيرش على روحك باسكو هنا كاين 309 ارتيكل في دريس ويدينغ بون تخرج منا كاين لانجيري تاني ننصحكم بيها لانجيري او على بالي مي صوالح اللي نبغوهم ما نصيبوهمش بيان سور سورتو وحده تكون عروسه ولا من بريفيرونس تشري منها باسكو الكاليتي توب دو توب ميم وحده مزوجه تقول هذا هذا وحده تكون مزوجه فايت على زواجها تا شهر ولا مام عامين 3 سنين 10 سنين على احياء الغرام هاي هادي هما ميم لي كومونتير كاع بوزيتيف بان كاليتي لانجيري كاين شوز تاني تاع نسا set stacks نديرو شوز تاع نسا هيا شوز اوبس هاهما دو شوز فوالا كلاسي بزاف كاين لي غميز تاني كيما هاد البالغين كان تاع 20 ولا 13 كاين لي بيرك كاين توت موديل نجي هنا تريي بار بري با élevé بون يطلع لك هذا غير بلاستيك ديال الديبي معليش ميم لي كلاكيت ملاح حاجه طلعوا لي في الفلاب هنا وين تريي صبابيطك وكل شيء هادي شابه هادي بور بلاج ولا لي حابل بزاف ميم شغل الصيف تلبسيها خرجوا منها يبالي رانا كترنا في حق النساء خص نروحو لحق الرجال هاي هما لي بونتول جادة انا كانت عندي وحده كيما هكاك هاي كاين تاع الصغار تاع كلشي مام تولي الكاتيجوري الشغل لشاك فوا ديروا الكاتيجوري وتتريو صوالحكم راكم باغيين سينون تحصلوا باسكو كاين هنا 2920 ارتيكل بزاف باغ اكزومبل هنايا ميم هنايا غادي تخرج لك هوم فو دير زعما لي طابي وكلشي تاع صبابط هذا ميم لو تري تاعهم هاي حاول بوليتري ماشي طابي هذا تري هذه كيما وحده تكون منظمه بزاف في صوالحها ديرها كيما هكاك ليسونسيال راكو عرفتو كاين توب هوم كاين لي بلوز لي بلوز عندهم هبال غير روحو ديريكت تريي بار بري با élevé كاتيجوري وومن بون هاهما لي بري عندهم با اون بليس دو سا شابين وكاليتي فوالا نرجعو لهنايا كاين اسكو تبكيني هم حقت عندهم هم عندهم دي تروك زعما شابين تحتاجيهم في الدار ولا كاين كيما هذا يعجبني بزاف مازال ما شريته هذا السنفياز جاي كيما هكاك هذا كاين موديل فيه بزاف هادو شغل زعما جاي كي لا لون و يطلق الضو حاجه شابه
هاو شجرة صوالح بزاف، كاين صوالح مكياج دوك نوريكم. بون نروحو دوك للمكياج ليسونسيال. عرفتو صوالح نسا كيفاش يتحوسو، دركا غادي نروحو للميك اب. ميك اب بون الميك اب مطلعناش، غادي ندير براش سيت. وي هامادو لي بغاس تاع المكياج ا دي بري مانيفيك كيما هاد لبسة الشباب. كاين تاع الميرميد هنا بزاف. هذا هنا هامادو. هادو بروفيسيونيل ماشي فوالا تخيروا اللي بغيتوه. ابارسا نروحو لواش المان دركا كملنا مع النساء مالغري ما تكملش. بون نروحو للمان. بون لهنايا يطلع لك تامس بوتامز. كاين هنا تو بيس سيت لي سورفيتمون زعما الا راه راجل يشوف هاد لي فيديو فريمون غادي يفرح باسكو هاد لي سورفيتمون غاليين بزاف وهنا دايرينهم رخاص بيان سور. هذا 23 شابة. تقدو لهنايا عند هاد الكور ديرو شغل عجبتك حاجة دير لها الكور. هنا عند اجوتي او بانيي ديرو الكور باش تقعد لك في لا ليست دونفي. ثانك يو. هاهما ميم لي كومونتير زعما كاع بوزيتيف مكانش اللي يعطيك حاجة نيجاتيف ولا صافي الا ما جاتش قدهم في لا طاي دو فوا. واش عندهم شباب ميم هو لو كان نديرو لي تري لهنايا بري با إلفي. ميم لو تري هاهما دو كاينين ا 13 €. مليحة بزاف شي فيتمون بون. ميم عندهم شوز. انا نبغي قش الرجال بزاف. هنا كاين هادي فونت فلاش. فونت فلاش finissez ici à 17 heures veut dire 23 minutes. دونك غادي لو يكون لو طون يهود دونك الا ما كومونديتيش في هادي 17 heures غادي تروح لك لا شانس باسكو هيا موان 72 موان 68 شغل تروح لك لا شانس باش تشري. انا خطرات رحت في مونطر تسوى ب 225 كانت اورو وانا خلصتها ب 13. فهادي فونت فلاش شغل زعما ديري لافير مدام. هنا تايب شوز ستيل هادي تاع الشوز اي هما عندهم هما تاني ما نساوهمش صوابتهم تاني شابين حاجة دو كاليتي فوالا. اللي بغات تقلش راجلها خوها كيما انا نقلش اخويا اللي بغات تشري لحبيبها وهي ماشيه ولدها ايوا. قالك هنا هاو تو وير هذا الرجال اللي ما يعرفش يلبسوا روحوا نعلموكم كيفاش تلبسوا. بطاط هاودا يعلموهم كيفاش يلبسوا باش تكون ام دو كلاس جنتلمان. حقت كاين لليونات نسيتكم. صح نكملوا مع هنايا كاين شوب باي ستايل. هنايا صح ليسونسيال لي زام كيما نساو نتا تحواسك ونوصيكم بهادي فونت فلاش باسكو فريمون
كاموفلاج. ايوا هذا، زيد حوس، كتب مونطو، كتب واش ما بغيت. نجي لهنايا كيدز، مام هذا قش صغار. كاين البنات كيوتات 3 ans 6 ans، كاين 7 ans 14 ans، كاين 3 ans. في البويز كاين 3 ans 6 ans aussi و 7 ans 14 ans. والباقي يدخلوا بيان سور في كاتيجوري تاع النساء والرجال. شوز بيبي عاودا عمره. كاين قش ثاني لبيبي بديت كون غادي تولد ولا عمره. بون قش البلاد تاني كاين كلشي، جاكيت كاين، لي بلوز كيما عند النساء كيما عند الرجال، كيما هما عند الصغار تاني. نسيتكم كاين لي بيجاما تاع النساء شابين. شوفوا لهنايا لو بيجاما. جادور انا البيجاما باسكو هو الحاجه اللي تريحي فيها في الدار، ولا سورتو كي تبغي ترقدي تكون حاجه كوطون وسافت فريمون تقلع عليك الغبينه. حامد كاينه هادي تاع اللي حابين يتزوجوا باش تديها في زهاجها ولا هادو شابين. صراحه وحده تلم دراهم هاني شن تشري. باش يطلعوا رجع لهنا معليش. يا دي موديل، يا بلان دو موديل، سورتو في هادو تاع كيما هاد النوار كاينين بزاف. كاين الكسيره، كاين الطويله، كاين بون. لابليكاسيون توجور تقيله كيما هكاك. كون ديرو موتور دو ريشيرش جوجل سا سرا بيان. هامادو لي بيجاما اللي قلتلكم عليهم توب فريمون. بون شباقي لنا ميك اب براش درنا، بيجاما سيت، شباقي بلاس سايز، سمانات هرانا لهنايا. هما سمانات تاوعهم ماشي سمانات بزاف. هادي فوالا. مام عندهم لي دريس حتى ل 3 4 اكس ال، عندهم لي جاكيت 3 4 اكس ال، زعما اللي سمينا ما عندهاش بروبليم لهنايا. ومام لي رقيقه بزاف ما كاش بروبليم باسكو كاين الاس والاكس اس، هما عندهم لي طايط اكزاكت. كاين السيزون، لي سيزون هاد لا سيزون اللي رانا فيها باسكو سبتمبر اكتوبر نوفمبر اللي بغا يكسي روحها ولا تشري حاجه دو كلاس ببري با تشريها في سبتمبر ولا اكتوبر ولا نوفمبر، باسكو هاد لي 3 موا فريمون يديروا لي ريميز هبال. هاهي كيما هنا عندنا 80%، شغل تدخلي لهنايا يطلعوا لك لي ريميز تاع 80%. هاهي كاينه 6 يورو 2 يورو. انتي ولا الانتيليجنس تاعك والحاجه اللي تعجبك سبا. بون هنا ما مدارين دو ستيل، زعما اللي يعجبها ستيل تشري ديريكت ان ستيل به بصالحه. بون سي تو انسبيراسيون. هادي على وحده كنت تقرا في الليسي ولا راك فاهمين شكون صار. outfit fresh look. انا مبغيش نشري بستيل باسكو دو فوا طيح في صالح ماشي شابين، دو بريفيرونس تشري كل بيس وحدها سي تو. l'essentiel pour l'achat normalement تجو لهنايا اهو تعمروا لو بانيي تاعكم
اللي عندهم ماستر كارد راني نهضر عليها. عندك ماستر كارد ولا عندك كارت نشري بها بار انترنت، دير لو باني تاعك نورمال كيما قاع لي سيت ولي بروسيدور باينين. واللي ما عندهمش لا كارت ننصحكم بالوسيط الالكتروني ولا الوسيط تاع شيئين ولا راهم كاينين بزاف. انا وحده منهم. بون تشري تشوف لي زارتيكل اللي عاجبينك كيتو، تمد لهم الارتيكل ولا تمد لهم لو لين تاع هذاك الارتيكل لا طايل نتاعك ولا اللي راك باغيها. ليسونسيال تري على حسابك بوسيبل كيما انا نقدر نعاونكم باسكو توجور لي كليون تاوعي كي يبغوا حاجه قادره نمد لهم حاجه ما خير وتكون بري ما قل. جونغ خصكم مش الواحد يكون قافز في الشريه، هذا ما كان. ويديروا لكم لا ليفريزون ا دوميسيل سي تو. وهي كاينه حاجه هنايا كيما لا ليفريزون شيئين تكون 50 اورو ليفريزون غراتوي. بون الا بغيت تشري حاجه شري 50 اورو وشوف الوسط تاعك شحال يحسبها لك. ويلا شريت ما اقل من 50 اورو بيان سور الوسط ما غاديش يتكلف لك بهذيك الحسبه نتاع لا ليفريزون باسكو هما عندهم الحسبه تاع لا ليفريزون ا 14 اورو. بون انا دو بريفيرونس تلموا دراهمتكم نيشان وتشرو نيشان 50 اورو وشاك فوا شرو 50 اورو. لا شاك 2-3 موا الله يسهل. اي بون ايوا داكور. بون ان شاء الله نكون فدتكم في هاد لا فيديو و بروشين فيديو ان شاء الله. باي باي.